السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا لا دوزيام بارتي ديال كونسيرنو لو بلان كونطابل. كنا وقفنا عند لا تكنيك ولا لا ميثود اللي قلنا كتسمى لامورتيسمون. لامورتيسمون قلنا هي واحد اون تكنيك كونطابل اللي كتبع ليا ديك لا ديبريسياسيون دي زيليمون دو لونتربريز. دونك حنا كنعرفوا انه هذوك لي زيليمون ولا هذوك لي بيان اللي كتملك لونتربريز مع مرور الوقت كيبداو يطيحوا في الثمن ديالهم. دونك داكشي علاش داك لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل، دونك داك القانون اللي كيأطر لينا لا كونطابيليتي ديالنا، فانه عطانا دي طو بريفيزيونيل وضع واحد النسب باش ديال هذوك لي زيليمون اللي تيقدروا انهم ينقصوا في الثمن ديالهم مع مرور الوقت. مثلا عندنا واحد الماتيريال دو ترونسبور، دونك تيقول لك ان ماتيريال دو ترونسبور راه في الحاله الجديده ديالو ماشي بحال بعد مرور مثلا 5 سنوات ولا 3 سنوات ولا. دونك حنا باش ناخذ واحد ايماج فيدال سيغ لونتربريز، يعني نعرف بالضبط شحال هذوك لي زيليمون اللي كتملك شحال الثمن ديالهم ولا شحال القيمه ديالهم. دونك كندير هاد لا ميثود في لا فان ديكزيرسيس، يعني في نهايه السنه، فاننا كناخذوا هذوك لي زيليمون وكنطبقوا عليهم هذوك لي طو اللي عطانا داك لو كود جينيرال. دونك وكنخرجوا وكنعرف القيمه الحقيقيه ديال اليوم، مثلا في داك لا دات اللي كندير فيها الحساب، حيت لا دات ولا القيمه اللي كنكونوا مثلا مسجلين اليوم ولا لا فالور ديال واحد لو بيان في هاد لا دات ديال اليوم ماشي هي لا فالور ديالو مثلا في التاريخ الاولاني اللي جبناه فيه. دونك داكشي علاش لو كود جينيرال عطانا هاد لو كونط دامورتيسمون اللي هي واحد قلنا لا ميثود كونطابل اللي كتبع ليا لا ديبريسياسيون ديال لي بيان، كنعرف شحال هذوك لي بيان نقصوا، ودوك لي طو راه هما اللي كيعطيوهم لينا. دونك كاين كمثال لامورتيسمون دي فري بريليمينير. لي فري بريليمينير هما هذوك لي فري اللي كتخسر لونتربريز دونك في البدايه ديال لا كونستيتيسيون ديالها. دونك ملي كنبغيو نديرو انشاء ديال واحد الشركه فاننا كنحتاجو مجموعه ديال الاوراق ومجموعه ديال مثلا باش نقلبوا على لي كليان ديالنا، باش مثلا ندخلوا واحد السوق معين، دونك كنخسروا بعض الخسائر. دونك هادوك كنديروا ليهم هادوك لي فري حيت هما قلنا داخلين في لي زوموبيليزاسيون او نون فالور، يعني ما نقدرش نبيع هادوك الوراق ولا، دونك ما غادي يجيبوا لي حتى قيمه. دونك هادوك لي فري حتى هما كيدخلوا في لامورتيسمون، كاين واحد لوطو ديالهم وكل عام كيبداو ينقص ديك القيمه ديالهم حتى كيوصلوا زيرو. كاين لامورتيسمون دي تيغان حتى هي لا ميم شوز. دونك هادوك لي تيغان مثلا في البدايه شريت واحد ان تيغان ب 1 مليون دو درهم، دونك هذاك لوطو ديال لامورتيسمون كيعطي لي لو كود جينيرال، دونك مثلا ديال 20%، وكنضرب داك الثمن ديال لو تيغان في ديك 20%، كنعرف لا ديبريسياسيون انيوال ديال هذاك لو تيغان. دونك هادوك لي سوم فرا كدير لهم لونتربريز كوم ريزيرف، يعني كطرفهم ابار وكنعرف شحال هذاك لو تيغان شحال داير في هذيك لا دات اللي داروا فيها الحساب. دونك كاين amortissement des constructions, donc la même chose. Le chiffre 9 en 12e position désigne un compte de provision pour dépréciation. Donc la provision هي الكونتربارتي ديال l'amortissement، حتى هي واحد une technique comptable اللي كتجاوبني على داك لو برينسيپ كونطابل اللي قلنا اللي هو البرينسيپ دو لا برودونس. دونك كيقولوا لنا انه ملي تيكون عندنا واحد اون شارج اللي هي بروبابل، يعني واحد الخساره اللي هي محتمله تقدر توقع في المستقبل، فخاصني نطرف ليها واحد لا سوم دارجون مثلا باش ملي تجي ديك لا شارج ندير ليها المواجهه. دونك هي سي اون شارج بروبابل بور ديبريسياسيون. كاين بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربورال، الا كان الامر كيتعلق بواحد ليموبيليزاسيون انكوربورال. هاد لو كونت بالنسبه لي تيتر دو بارتيسيباسيون
مثلا انا عندي هاد لو تيتر اليوم داير الثمن، الغد لقيته بواحد الثمن اللي هو ناقص، دونك كنشكل اون بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي برودوي فيني، حتى هادوك لي برودوي د لونتربريز تقدروا يطيحوا في الثمن. بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تيتر اي فالور دو بلاسمون. دونك هادو لي تي في بي، الفرق بينهم وبين لي تيتر دو بارتيسيباسيون، هادو قلنا انهم تيكونوا اكثر من عام وهادو اقل من عام. دونك من بعد غادي تقراو غادي كاينين دي شابيتر بوحدهم في لي طرافو دو فان ديكزيرسيس. دونك كاين واحد الجزء الثاني في لا كونطابيليتي جينيرال اللي كيهضر بالاساس على لامورتيسمون اي لا بروفيزيون. دونك هذاك لو باراليليزم اللي كاين في le plan comptable de la codification pour des postes de la rubrique créance de l'actif circulant et ceux de la rubrique du passif circulant. Donc, ملي كنهضر على créance في la classe 3 كاين مقابل ديالهم في la classe 4 اللي هما les dettes. مثلا كاين fournisseur avancé à compte، donc هذوك les avances اللي كتعطي l'entreprise الفورنيسور ديالها فراه هما كيشكلوا بالنسبه لي هذيك créance يعني حاطاهم. دونك لا كونتربارتي ديالو هما لي فورنيسور، داكشي اللي كيسالونا هما، دونك داكشي اللي لي زوطخ كيسالوه لونتربريز. دونك العكس ديالو هما دوك لي زافونس حنا اللي كنعطيو الفورنيسور. دونك هذا هو لو باراليليزم اللي كاين في البلان كونطابل. كاين هاد لو بوست ديال كليون اي كونت راتاشي، دونك هادوك قلنا دوك لي سوم ولا لي كريونس اللي لونتربريز كتسالهم لي كليون. وكاين العكس ديالو هما لي كليون كريديتور افونسي اكونت، دوك لي زافونس دوك التسبيقات اللي كتعطينا اللي كيعطيونا لي كليون ديالنا. دونك مثلا كنبغيو ندير واحد لوبيراسيون حنا مازال مثلا ما عطيناها السلعه كتعطيك واحد لافونس. دونك هذا راه معروف في التعاملات بين لونتربريز ولي كليون ديالها. دونك كاين هاد لو بوست ديال بيرسونيل ديبيتور. بيرسونيل ديبيتور هما هادوك لي سالير ولا ديال البيرسونيل. وكاين لو بيرسونيل كريديتور، كاين لي زيتا ولا ليطا ديبيتور، وكاين ايطا كريديتور. بالنسبه لإيطا كريديتور يعني ليطا كتسال الدوله هذوك لي زامبو ولا تي في فاكتوري، والايطا ديبيتور يعني حنا داكشي اللي كنسالوه الدوله كنحطوه هنا. بالنسبه للبيرسونيل ديبيتور داكشي حنا اللي كنسالو البيرسونيل، مثلا عطيناهم واحد السلف ولا شي حاجه راه كنسجلوه هنا. اما بالنسبه لي صالير ديالهم ولا فكنسجلوهم هنا. maintenant عندنا لي كونت دو بيلون. دونك حنا في كاع هاد لا سيكونس هادي فكنهضروا اغلبيه على لي كونت دو بيلون. كاين لي كونت دو باسيف. دونك في لا سيكونس نيميرو 2 اللي كانت خاصه بلو بيلون فاننا شرحنا غير شي حاجه قليله كونسيرنون لو باسيف ولا لو بيلون اون جينيرال. دونك هنا غادي نشوفوا حوايج اخرى ولا ديفيرون ناتور ولا ديفيرون اوبيراسيون اللي تيكونوا في لو بيلون. دونك بالنسبه لي كابيتال بروبر اللي هي لا بارتي دو باسيف، كاين لو كابيتال سوسيال. قلنا ان لو كابيتال سوسيال هو هذوك المجموعه ديال الرسامين اللي تيكونوا مشاركين فيها هذوك لي زاسوسيي. دونك الشركاء كيحطوا واحد لو كابيتال كنسميوه لو كابيتال سوسيال. سي لونسومبل دي زاكسيون دي بار سوسيال. دونك لي زاكسيون هما الاسهم لي بيلي اي لور فالور نومينال يعني الثمن ديالهم شحال كيساويو. détenir par le détenir qui peuvent détenir les associés d'une société de capitaux ou d'une société de personnes. Donc هما دوك الاسهم اللي كيملكوا هذوك الشركاء. دونك بالنسبه للسوسيتي دو كابيتو دونك هي شركات الاسهم، يعني كل واحد عنده واحد النسبه ديال الاسهم ديالو. لا سوسيتي دو بيرسون يعني كتكون ديال الاشخاص، مثلا جوج اشخاص مشاركين فيها ولا. دونك كيتسموا هادو دي بار سوسيال. بالنسبه لو كابيتال بيرسونيل يعني تيكون ديال واحد الابور نيت دان بارتيكولير انتربريز انديفيدويال يعني مولاها تيكون واحد. دونك في هذاك لو كابيتال اللي كيحط كنسميوه ان كابيتال بيرسونيل. لا بريم ديميسيون correspond à l'excédent du prix d'émission sur la valeur nominale payée par les nouvelles actions pour être assimilé aux anciennes.
دونك لونتربريز ملي كتبغي دير لوغمونطاسيون ديال لو كابيتال ديالها، دونك كتبغي كتحتاج هذوك واحد النوفيل كابيتال، فانها كدير ليميسيون ديال لي تيتر ولا ديال لي زاكسيون. دونك كتحطو في لو مارشي، وكاينين دوك الناس اللي كيبغيو انهم يشريو هذوك لي زاكسيون فكيدخلوا. دونك بريم ديميسيون هي الفرق l'excédent du prix d'émission sur la valeur nominale. Donc هذاك la valeur nominale ديال لاكسيون القيمه ديالو مثلا 1000 درهم، وبالنسبه هو 1000 درهم كيساوي بالنسبه للونتربريز. دونك كتبيعوا في السوق ولا في لو مارشي فينانسي، فكتبيعوا بواحد لو بري ديميسيون اللي هو تيكون كبر. دونك هذاك الفرق بيناتهم راه هي لا بريم ديميسيون. دونك كيتزادوا هذوك لي نوفيل اكسيون كيتاسيميلاو aux anciennes, notamment à la valeur acquise par ces derniers en tenant compte des réserves déjà constituées. بالنسبه لي ريزيرف هما ملي لونتربريز كدير ارباح مثلا السنه الماضيه، فواحد الجزء من دوك الارباح دونك كتقرر ان ديرهم ما بين لي ريزيرف، يعني كطرفهم وتزيدهم في الكابيتال ديالها باش يولي من بعد هاد لي ريزيرف تيوليو داخلين في لي كابيتو بروبر. دونك sont formés des bénéfices réalisés et conservés au sein de la société. دونك هادوك الارباح اللي دارت الشركه pour renforcer la situation financière. دونك كنعرفوا بان لو ريزولتا ولا دوك الارباح ديال لونتربريز فراه كتفرقهم على هذوك لي زاكسيونير، يعني اللي عندهم الاسهم، سواء كدير بهم دي انفستيسمون، وكاين واحد لا بارتي كتزيدها في الكابيتال ديالها باش انها تقوي من الوضعيه ديالها الماليه. elles peuvent être obligatoires. كاينين دي ريزيرف اللي هما اوبليجي من طرف الدوله بالنسبه بوغ سيغتان اونتربريز، فالدوله كتفرض على هذوك لي زونتربريز ان دير واحد بورسونتاج من دوك لي ريزيرف من دوك لو ريزولتا اللي حقات اللي هما لي بينيفيس. دونك كتشكلهم كوم دي ريزيرف اوبليغاتوار، هما لي ريزيرف ليغال اي ريزيرف دانفستيسمون. وكاين ستاتوتير، يعني في لي ستاتيو يعني هذاك لو كونساي دادمينستراسيون ولا هذاك المجلس الاداري ديال لونتربريز، فانه في الاول كيحط واحد بورسونتاج وكيقول بان واحد النسبه من الارباح فغادي تكون غادي نحطوها ولا غادي نزيدوها في لو كابيتال. اوكي دي ريزيرف فاكولتاتيف اللي هي اختياريه، دونك لونتربريز كتختار انها تزيد ولا دير واحد الريزيرف من لو ريزولتا ديالها. دونك لا ريزيرف ليغال اللي قلنا اللي هي obligé من طرف الدولة. La loi impose aux sociétés de prélever 5%. Donc خاصهم ياخذوا 5% de leurs bénéfices من الأرباح الصافية ديالهم leurs bénéfices nets en affectation à la formation d'une réserve légale jusqu'à concurrence 2. يعني كناخذ واحد 5% من لو كابيتال، وكاين واحد لا ليميت ما نفوتوش 10%. دونك هذيك النسبه ما تفوتش 10% من لو كابيتال بوغ لي ساغل. دونك لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي هما هادو شركات ذات محدوده المسؤوليه كنسميهم لي ساغل، واللي اس ا لي سوسيتي انونيم دونك مجهوله الاسم، اي لي زوتر سوسيتي دو كابيتال. دونك وما نفوتوش 20% بوغ لي سوسيتي الشركات المدنيه لي سوسيتي سيفيل. لا ريزيرف statutaire, donc قلنا ديك لا ريزيرف prévue par les statuts. donc les statuts هما دوك القرارات ولا ديك لوا انترن ديال لونتربريز. elle doit être constituée en vertu des modalités fixées par les statuts. بالنسبه لا ريزيرف فاكولتاتيف ce sont des réserves sociales qui ne sont imposées ni par la loi ni par les statuts. elles sont constituées à titre de précaution. donc كتاخذهم لونتربريز à titre de précaution، يعني كتوجد لو فيتور، يعني بريكوسيون، يعني كيف ما نقولوا انها كتوجد راسها بالنسبه لافونيغ. دونك كنحط واحد الجزء من الارباح ديالي، دونك كنتوقع ولا كنزيدو في الكابيتال ديالي باش الا وقعت شي حاجه مثلا ولا كتكون لونتربريز سولفابل، يعني قادره انها تواجه اي مشكل اللي يقدر يجيها.
La réserve de réévaluation, كاين هذا النوع ديال لا ريزيرف ديال ريفاليوسيون، يعني كنعاودوا نديروا بحال اعاده البناء، ولا كنعاودوا هذوك لي ريزيرف غير كنديرهم بوغ لي انفستيسمون كنستثمروا بهم. Elles sont formées de la plus-value résultant de la réévaluation de certains éléments de l'actif. Elle est incorporée au capital. Donc, avec la plus-value résultant de la réévaluation de certains éléments de l'actif. Quels sont les éléments de l'actif? Les كنديروا la réévaluation. Donc, avec la plus-value, il y a la réserve وكنزيدوها في le capital ديالنا. Le report à nouveau peut être constitué par les bénéfices non distribués des exercices antérieurs. Dans ce cas, il est créditeur. Donc, بالنسبة le report à nouveau هما كناخذوا هذوك لي بينيفيس ديال المواسم اللي فاتوا ديال السنوات السابقة. دونك كتكون لونتربريز انها باقيين عندها دوك الارباح، فكدير لهم ان روبور ان نوفو، كتعاود تاخذهم من جديد وكتزيدهم. دونك كتزيدهم في لو ريزولطا، ولا كديرهم كوم ريزيرف وكتزيدهم في الكابيتو بروبر ديالها. هذه الا كان دونك ارباح يعني زائد، الا كان ربح. Il peut être assimilé à un compte de réserve. Il peut être constitué par les pertes sur exercice, donc les pertes هما الخسائر يقدروا يكونوا خسائر non encore compensées par les bénéfices, les réserves ou le capital. Le résultat هو داك اللي كدير pendant un exercice comptable. donc هذاك le résultat راه كيشكل بالنسبه للونتربريز un capital propre. Il peut être soit excédentaire, l'excédentaire يعني ربح. Dans ce cas, il est ajouté au capitaux propre. إلا ربحنا فكنزيدوهم كيولي sous forme de capital. إلا كان déficitaire يعني خسارة فكنقصوها من رأس مال ديال الشركة. دونك إلا ربحنا فكنزيدو، إلا خسرات الشركة فراه كتنقصها من رأس مال اللي حاطة من الأول. كاين لي كابيتو بروبر اسيميلي. دونك اسيميلي اللي هما بحال ماشي ديولها، ماشي بروبر 100%. دونك كيجيو من اشخاص اخرين. Ces capitaux sont constitués en vertu des dispositions légales ou réglementaires. يعني كتدخل فيهم هنا الدولة ولا القانون. Les subventions d'investissement. donc عندنا دوك المساعدات قلنا اللي كتجي من طرف لي زوتر انتربريز ولا من طرف الدولة، وهما خاصين باش نديرو لانفستيسمون. دونك الشركة كتاخد واحد السيفونسيون، واحد المساعدة، واحد الإعانة مالية باش دير لي زانفستيسمون. دونك سو سون لي سيفونسيون روسي دو ليطا. دونك الدولة كتمنح هذيك لونتربريز واحد المبلغ مالي باش دير خاصين بلي زانفستيسمون يعني استثمارات. دونك دي كوليكتيفيتي لوكال تقدر يكونوا الجماعات المحلية او دي تيرس en vue de promouvoir certains équipements باش تشري دونك هذاك ليكيبمون ديالها. دونك التجهيزات، دوك التجهيزات كاين لي بروفيزيون ريغلومونتي. دونك هذوك لي بروفيزيون ريغلومونتي قلنا ان لا بروفيزيون سي اون تكنيك كونطابل اللي كتوبليجي. بالنسبه ليا كنولي انا كانتربريز اوبليجي باش نطرف واحد المبالغ ماليه. دونك ريغلومونتي فراه الدوله كتفرض عليا انني ناخذ دوك ارباح يعني ابار انه ان كوريسبوند با à l'objet normal d'une provision. دونك هي ماشي بحال بروفيزيون نورمال اللي شفنا في الاول. alors notamment le caractère de provision réglementée, les provisions pour investissement, pour reconstitution du gisement minier. donc المناجم اللي عند l'entreprise كدير لهم la reconstitution. donc انا في لي كابيتو فهادوك لي ريزيرف مثلا اللي خديت في الاول، ولا الدوله كتقول لي خاصك تاخذ واحد المبالغ ماليه. هادوك المبالغ باش انني ندير لانفستيسمون ديالي من بعد باش ندير ريكونستيتيوسيون دو جيسمون ميني بالنسبه لدوك لي زونتربريز اللي كيستغلوا دوك الاراضي ودوك المناجم. دونك ديال هادوك
ديال l'extraction يعني استخراج المعادن وداك الشيء pour l'acquisition la construction de logement داك الشيء ديال التزيئات والبنايات. Les amortissements dérogatoires sont assimilés à des provisions réglementées. Ils résultent d'un mécanisme original prévu par le plan comptable en vertu duquel, lorsque l'amortissement économique fiscalement autorisé est supérieur à l'amortissement économiquement justifié. Donc, قلنا أنه كاين ديك l'amortissement هو كنطبق واحد لوطو اللي عاطيه ليا لو كود جينيرال على واحد الاليمون. دونك هادو كنسميها امورتيسمون فيسكال. يعني فيسكال يعني داك على حسب التطبيق ديال لو كود جينيرال، داك لوطو اللي عطاتني لو كود جينيرال. دونك من بعد كنلقى في لا رياليتي كنحسب واحد لامورتيسمون ايكونوميك. الا كانت لامورتيسمون ايكونوميك يعني هي اللي كاينه في الواقع. مثلا كيقول لك راه هذا غادي ينقص بواحد المبلغ اللي هو كبر من داك الشيء اللي كانت متوقعه داك لو كود جينيرال، فهذيك لا ديفيرونس كيدخلوا كيتسموا لي زامورتيسمون ديروغاتوار، حتى هما كيدخلوا كوم كابيتو بروبر اسيميلي. دونك هذه سي امورتيسمون ا اف امورتيسمون فيسكال supérieur à l'amortissement économique. L'entreprise comptabilise en amortissement, dotation amortielle, le seul amortissement économique. Donc, بالنسبة l'entreprise, خاصة دير la comptabilisation de l'amortissement économique. Elle enregistre هذاك l'excédent يعني AF ناقص AE، يعني هذاك الفرق اللي كاين بيناتهم كنسجلهم en provision réglementée ou dotation non courante. Donc هذا راه قلنا شابيتر طويل، دونك خاصنا نقراوه بوحدو واخا ما عندناش في البروغرام، مي الا جاتكم الفرصه من بعد انكم تقراو فهما مهمين بالنسبه لي طرافو دو فين ديكزارسيس. كاين لا تروازيام روبريك في الفينانسمون بيرمانون ديال لونتربريز. دونك كاين قلنا لي كابيتو بروبر بوحدهم، كاين لي كابيتو بروبر اسيميلي هما داكشي اللي كيجيو من طرف الدوله ولا شي حاجه مفروضه من طرف الدوله. كاين لي دات دو فينانسمون. دونك كندوز دابا لي دات دو فينانسمون، يعني لونتربريز الا ما كانش عندها ان كابيتال بروبر دونك فانها كتقدر دير دونك تسلف من لو مارشي فينانسيي. دونك كتمشي على الابناك ولا لي زوطخ انستيتيوسيون فينانسيي وكتاخذ دي كريدي. كاين لي زومبران obligataires sont des emprunts contractés auprès du public ou auprès d'un marché financier. Ils n'intéressent que les grandes entreprises qui ont accès au marché financier. Donc, هنا غنديروا التفريق بين واحد الامبران، واحد القرض اللي هو اوبليغاتير يعني تيكون اجباري وتيكون مؤطر من طرف القانون، ولا ان الدوله كتكون مدخله فيه، ولا انه دونك ما كيكونش واحد لومبران اللي هو عادي. دونك كيتحكموا فيه بعض الشروط. دونك هاد لومبران هو l'entreprise, les grandes entreprises, donc اللي عندهم accès au marché financier. donc ماشي اي entreprise عندها accès au marché. donc ما يمكنش اي وحده دير الولوج داك لو مارشي فينانسي. ils sont réglementés par l'état، donc هما مؤطرين من طرف الدوله. ils sont divisés en obligations. donc بالنسبه لهاد النوع ديال لي زومبران دونك غالبا كيكون بالنسبه لي زونتربريز بيبليك، يعني الشركات ديال الدوله، مثلا بحال الخزينه العامه. دونك الخزينه العامه حتى هي كتبغي دير واحد السلف، حتى هي كتحتاج فلوس. دونك هذه سي اون غروند اونتربريز اللي عندها من طرف الدوله، فهي مسموح ليها انها دير اكسي او مارشي فينانسي. دونك كتدخل لو مارشي كتلوح دي تيتر ماشي دو بارتيسيباسيون، ما يمكنش اننا ناخذو، مي دي زوبليغاسيون. لوبليغاسيون هو واحد لو تيتر دو كريونس، يعني واحد لو تيتر انا كنشريه، ف
كنعطي الفلوس للخزينه وهي كتبقى تعطيني دي زانتيغي فوائد دونك كيتسموا دي زوبليغاسيون. دونك هنا تيكون واحد القانون كيأطر ما بين ليميسيون وهذاك لو مارشي فينانسي. L'émission d'un emprunt obligataire peut se faire au pair, c'est-à-dire à la valeur nominale ou au-dessus du pair. Donc هنا كيبغي يقول لنا انه ملي هذاك لوبليغاسيون دونك كنوزعوا مثلا انا محتاج مثلا الخزينه العامه احتاجت واحد 5 مليون ديال الدرهم مثلا. دونك هذاك 5 مليون ديال الدرهم كنصرفها كوم دي زوبليغاسيون. مثلا كل اوبليغاسيون غتشريه كل واحد من لي زوبليغاسيون هما دي تيتر بحال الوراق، ورقه كتبين لك الملكيه ديالك الا خديتي ديك الورقه بانك راك كتسال واحد لوبليغاسيون في الخزينه العامه. دونك هذيك الورقه كتقول لك مثلا ولا هذيك لو تيتر كتقول لك انه الا بغيتي تشريها راه مثلا دايره 1000 درهم، كل ورقه دايره 1000 درهم. دونك هذيك 1000 درهم ملي كتلوحها هي في لو مارشي، دونك دوك لي تيتر كيتلاحوا في لو مارشي واللي بغى يشريهم دونك هذاك لو تيتر كيولي خاضع للقانون ديال العرض والطلب. يعني يقدر انه ليميسيون ديالو ديال لومبران بو سو فير او بير، يعني يتباع ولا بديك لا فالور نومينال مثلا 1000 درهم غادي تاخذ 1000 درهم، ولا او دوسي دو بير يعني يتباع بكثر ولا يقدر يتباع بقل. دونك لورسكو ليميسيون a lieu au-dessous du pair يعني قل مثلا هو داير 1000 درهم وفي المارشي كيتباع غير ب 990. دونك لا ديفيرونس سابيل اون بريم دو رومبورسمون. دونك فوالا هنا لا فالور نومينال كتساوي البري ديميسيون، يعني دوك لوبليغاسيون داير 1000 درهم وتباع في لو مارشي فينونسي ب 1000 درهم كنسميوها ايميسيون او بير. لا فالور نومينال دونك هنا خاصها تكون كبر من داك لو بري ديميسيون، يعني في البري ديميسيون بعناه اقل من ديك 1000 درهم او دوسو دو بير. دونك كنشكلوا واحد بريم دو رومبورسمون. هذيك لا بريم دو رومبورسمون فهي سي اون ديبريسياسيون، يعني كاين دونك انا لو تيتر ديالي داير 1000 درهم وهو تباع مثلا ب 990 فمثلا 10 دراهم مشات في كل تيتر، دونك سي اون ديبريسياسيون. وقلنا دوك لي ديبريسياسيون دوك لي زيليمون ديال لونتربريز الا وقعت لهم واحد ديبريسياسيون ولا نقصوا في لا فالور ديالهم فكنسجلهم ما بين لي زامورتيسمون. الوغ كو كاين لا بروفيزيون ديورابل بور ريسك اي شارج.